ورحمة الله وبركاته. شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله تجيكم بحلقة جديدة وفيديو جديد ان شاء الله. طبعا اليوم الفيديو مختلف، راح يكون تفتيح باكجات. عندنا صناديق مجانية اثنين، وصندوق تاج واحد، وصندوق كبير، وصندوق ذهبي، وصندوق القبائل، القبيلة العفو، وصندوق طبعا هذا خايس حاشا السامع. يعني انا خاسر بثلاثة بعد ولا وحدة يعني فايز بيها. طبعا مو انا غلطت ابن خالي فدا خسر بيها، ها فدا يعني جديد خالفتها. شوف هاي التشكيلة ما ادري شلون راح افوز بيها، زي الزفت. خلينا نشوف نفوز. طبعا شفتوني نزلت كؤوسي كلش، يعني منها وين نازلته، يعني من هاي نزلت الى هاي، وان شاء الله يطلع لي اليوم اسطورة بالصندوق الكبير. شو تتوقع ان يطلع لي بالصندوق الكبير او شو اسمه قبائل؟ انا اقول بالقبائل، لان القبائل اللي شوية يعني احسن. يا شباب نهجم ونشوف. شو طبعا احس كتاني وانتم شوفوا الهجمة. تعال لكم، لا ما عليكم. اخوي عملاق ثاني. شو تقولون شباب؟ احنا الفايزين ان شاء الله. تشكيلة فيطية. واو شباب، ثلاثة ان شاء الله نعلم كؤوسنا هاي هالايام ان شاء الله، ما راح انزلها على مودكم. طب انا مقرر انزلها كلش، يعني قلت منها يعني هالساحات، بعدين فكرت شو قلت طبعا ساحات وهاي، فدش قلت نسوي شو اسمه شباب. طبعا راح احضركم حلقة، بس اجمع فلوس احضركم حلقة عن التطويرات، مثلا هذا طورة كل شلع قلع زين ولا مو زين، واستعمله ولا ما استعمله، راح اطوره ان شاء الله. نجمع الهجمة؟ لا خلينا نفتح الباكجات، نبدي بالتفتيح الباكجات، الصناديق المجانية. الأول شلونه؟ كله زين. افتح الثاني، فلوس ذني يعني ما استعمل هنا هواي، يعني مثل ما يقول اي هذا استعمله حلو. ايش تقولون ايش نفتح هسه؟ هنفتح ذني الصندوق الذهبي. زين زين، حاجة المنيوم، كائنات المنيوم ذاك حاجة. تيسلا ما استعملها، هذا ما استعمله مرات يعني استعمله. زاب زين استعمله هو. شو هسه نفتح؟ خلينا نفتح هذا الفاشل زي الزفت. نازل هذا ما ادري والله ايش كم ساعة، 13 ساعة. زين لا حق اجمع. شباب اجوز لكم حلقة على هذا التحدي بطاقات تم السحك. شو اسمه الساحر. سنفتح صندوق تاج. طبعا ما طلع لنا شيء. نفتح هذا هذا، خلينا نفتح صندوق القبائل. هذا زين، ممتازة، نادرة، عادية. نادية. شباب طبعا يعني ما يطلع لنا، ما ادري ليش. يلا ما يطلع لنا اسطوري. يطلع اسطوري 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 من احلى حلوة. نهجم وياكم هجمة، طبعا نهجم. يلا ندوس معركة. لا يلا بعد ما طبعا ردت حضرتكم من ذيك اللعبة حضرتكم، بس يعني صار الوقت هو فد ما نشرت هذا. هذا جديد بعد استوى فاتح هذا. طبعا احنا فتحناه. قبل هذول منه شنو يعني انت بس انت عندك لا عملاق. لا كان ذبينا العملاق سوينا هجمتنا. ليش هالمسلة يا مجتبى؟ طبعا حقيقة ما يعرف اسمه مجتبى اسمي. لك شو يسوي؟ يشمر السامي. هسه يجيب السامي يذبه هيجي. ليش يا اخي ليش؟ خلينا نكسر هذا. لا هذا بهيج. ذبله هذولي. يمكن ضرب بس مرة واحدة. خلاص ذبه ما يفيدك والله يا اخي. والله هجمة في طيار ده سوى عليه. دفاعك دفاعك. طبعا انا من بديت لحد الان ما ادري ليش تزومت ما اعرف هاجم. شباب طبعا هسه قاعد ياخذ البيت. يا حياخذه لا حياخذه. خرب لنا. لا لا حط دفاعك خرب لنا. لك دفاعك يا ولد يا ولد يا ولد. شباب هسه ننتظر الوقت يخلص يخلص يخلص. تلص تقولون نضمها؟ لا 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 لا. تعالوا اللي جاي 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 تعال. بقى يعني قوة ما اسكت لك اسكت اسكت. سهل عليك هجمة في طير تطير ولو يا 11 ثانية 11 ثانية ايه 11 ثانية. تعرف انه لازم تعرف يعني شلون تقضي دم الزعك تقضي وقت يا صاحبي. خلنا ذهبي شباب. طبعا ما يطلع لنا اسطورة انا متأكد، لان حظي بعد انتم حظكم يطلع لكم يطلع لكم ان شاء الله. حسوي لكم صدق صار وقت ما اعرف شكون. والله خلينا نشوف ايش قد صار الوقت ايش قد. شباب اعرف ايش قد صار الوقت. شباب من هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون تفجرون شباب شكرا على الدعم اللي وصلتونا 15 مشترك، واتمنى توصلونا نوصل اكثر واكثر ونحصل الدرع ان شاء الله. نحصل الدرع متأكد؟ نعم متأكد. اذا انتم يعني وصلتونا ان شاء الله نحصل الدرع، ها ونحصل اكثر من الدرع، ها وان شاء الله تعجبكم هاي الهجمة الفيطية. ها طبعا هاي شو اسمه التشكيلة الفيطية يقولون عليها. طبعا لا نقلت ولا شيء من تصميمي. شباب طبعا لهنا وصلنا لنهاية المقطع، ولا تنسون تفجرون المقطع لايكات، وراح احط لكم رابط قناة صديقي او رابط الفيديو مال صديقي. ولا تنسون تدعمونه، مثل ما دعمتوني دعموا، لان هو يتعب هواي ويعني يسوي فيديوهات حلوة. ومع السلامة.